اقول لك حمودي. ها. انت غلبتني. إيه. بقت عندي بس دعبل وحدي. إيه. اعطيني دعابل حتى نلعب واعطيك اياها بعدين. شنو؟ حبيبي بعد انا على بيتك بعد ما ارجعني لك، روح روح. هسه راح اصيح صاحبي حسوني واخليه يغلبك واخذ حقي منه. روح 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 انت وحسوني. خوف خوف. السلام عليكم. هلا. لك حبيبي حسوني، هذا حمودي غلب مني دعابل وردك انت تغلبه. افا غلبون صديقي، انا ابن الشيخ عبوسي اغلبانه واغلب 10 عافية وكفو مني، يلا قوم احنا نروح نغلبه. ولا غلبك. هذا غلبني. إيه. ولك انت تغلب صديقي. ايه نروح اسفل. يلا جيل خلينا نلعب الا يلا تحسك انا قاعد. يلا حنغلبه حنغلبه يلا يلا. يلا على عزه. يلا هاي يلا. بسرعة. يلا نروح. ترى هاي راح نلعب من كلهن، مو تبكي. لا لا شنو نبكي؟ يلا قوم. يلا مو غلبة. يلا انت وش؟ يلا زر. لا انت. لا زر. يلا عنيف ولا نسوي. يلا العب. هيا. لا حرام. يلا انت تولي. يلا بسرعة. هاي فزت على راحتها. هسه نروح للشيخ عبوس اللي قلت لك. روح روح سيحة. يلا. شيخني غرباني بالتعاون ويدك تطلع الياهل من عيوني. ايه. قوم قوم. ايه شيخنا ايه. ها زعتوت؟ كيف زعتوت سويتك بالكعب؟ زعتوت جبت لك هذا. ايه. نلعب ايه تلعب وياه. ايه. ايه. تعال يلا يلا. إيه. يلا تعال تلحق انت. ها؟ ايه. هو غسل الخط. يلا زر زر زر. يلا زر. يا ابوي يلا. ايه. يلا. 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 لا. هذا يلا شيخنا يلا شيخنا. شيخنا هالدباب. شيخ زلبوي. شاركنا شيخ زلبوي.